السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. أصدقاء مازينر، اليوم أصدقائي معنا هذه المذر بورد، وهي عبارة على مذر بورد لشاشة. أصدقائي هي نوعا ما سبيسيفيك، خاصة. لقد نزعتها أنا مسبقا. هي أصدقائي، يعني هي شاشة من الألمنيوم، سوف أوريكم. وهي توضع في الخارج، يعني أصدقائي واضح، في الخارج، يعني أوت دور، واضح. يوجد بها إيتانشيتي، يعني توضع في مكان مخصص للعرض في الشارع، واضح. حسن. Subscribing the channel Medzener TV and activate all notifications. Medzener TV, she is the best. المذر بورد أصدقائي، يعني عند وضع الشاحن لا يوجد أي شيء، nothing. سنوصلها الآن بالباور سبلاي. يا الله، نضع الآن باور سبلاي أصدقائي. هناك شورت أصدقائي، واضح. هناك شورت. سوف أخفض الفولت حوالي 3.5. حتى ثلاثة أصدقائي، 3.5. أصبح لدي دروب وسحب ب5 أمبير. سحب أصدقائي الآن 5 أمبير، واضح. سوف أوريكم. سحب أصدقائي 5 أمبير. رأيتم حوالي 2.8 فولت، 47 أمبير. واضح أصدقائي، الأمبير يعني نسبيا عالي. الآن أصدقائي سوف نرى من العنصر الذي يستهلك في تلك 4 أمبير. الآن موجودة 4 أمبير. يا أنا أصدقائي، غريب، كل شيء بارد. نرى من الخلف. من الخلف لا يوجد أي شيء. ترانزستورات هنا، مكثف هنا. أربعة أمبير، سوف أرفع قليلا. الآن أصدقائي 5 أمبير، 5 أمبير بالتمام والكمال. سوف أضع القليل من الكحول. كما تلاحظون أصدقائي، نضع الكحول لا يوجد أي شيء. يعني لو 5 أمبير، يعني المفروض أن تكون تلك القطعة التي تسحب 5 أمبير تبدأ بالغليان، يعني وتكون حرارة، لا يوجد شيء يغلي يعني. حسن أصدقائي، سوف نقوم بالتجفيف، نجفف. المشكل بأنه المكان كبير جدا. بلاس ماينس، وإذا بلاس يدخل عبر هذه الديود. هذه الديود يعني سوف تعمل شرط إذا قلبنا الفولتين. يمكن تكون هي السبب أصدقائي. حتى لا نتعب أصدقائي ننزعها وثم يكون عنصر آخر. لأنه لو تلاحظون المذر بورد أصدقائي سميكة. المذر بورد سميكة، وانظر إلى جميع القطع كيف مثبتة يعني في المذر بورد. يعني حتى ولو بها سخونة، هذا كلهم يعني adjustable، يعني regulatory adjustable، كلهم سيمتصون الحرارة. المذر بورد سوف تمتص الحرارة. 5 أمبير أصدقائي ولا أستطيع العثور على الشورت. سوف نرى مدى فاعلية التبخير. نختبر الآن أصدقائي التبخير. سوف أبدأ بجزء هكذا على هذه الديود وهذه القطعتين، ومن ثم على هذه المكان، ومن ثم هكذا. سوف نبدأ يعني أصدقائي
بالترتيب لأنه يعني المكان كبير جدا أصدقائي، لذلك للأسف حسنا أصدقائي، بدأنا بهذه الاريا ومن ثم سوف نبدأ بهذه الاريا ومن ثم نذهب هكذا يعني بالتدرج أصدقائي حتى نجد المشكل. هنيئا أصدقائي، ننتبه جيدا، نضع البلاك. هناك سحب أصدقائي ب5 أمبير، 5 أمبير، ولا يوجد شيء يسخن يعني. غريب. سوف أرفع التيار أكثر. إلى أين سأرفعه؟ إلى 6 أمبير. 5.5 أمبير، 6 أمبير أصدقائي، 6 أمبير. سوف أرفع أكثر. 6.5 أمبير أصدقائي. غريب، ولا توجد أي حرارة. ما هذا؟ ننزع أصدقائي 6.5 أمبير، ولا يوجد أي عنصر بحرارة. حسن أصدقائي، سوف أقوم بالتبخير. حسن، سوف أقوم بعمل شيء ما. سوف أقوم أصدقائي بنزع هذه الديود، لأنه من الممكن أن تكون هي السبب أصدقائي، بما أنه هي في الأول، هي الموجودة في الأول، ممكن تكون هي سبب الشارط. حتى يعني لقد نزعناه. المذر بورد تمتص كثير من الحرارة أصدقائي. حسن، نقيس هذه الديود الآن. سوف نقوم بتبريدها قليلا كما عودتكم أصدقائي، لنقيس أشباه الموصلات وهي سخنة. واضح؟ لأن سوف القراءة تكون خطأ. إذن انظروا أصدقائي، الديود شارت. لكن كيف لهذه الديود شارت 6 أمبير وبالتبخير اعذروني يا أصدقائي، أريد أن أرى كيف طريقة التركيب هنا. هذا الماينس، هذا الماينس، هذا البلاس مع الماينس لا يوجد شارت. واضح، هذا البلاس يدخل هنا، البلاس يدخل هنا، ولكن هذه الديود من هنا مع، واضح، مع الجي ان دي. يعني هذه البلاس سوف يمر مباشرة من هنا، يعني الديود ليس لديها أي دخل. متى الديود سوف تعمل؟ إذا تم إدخال السالب هنا. إذا دخل السالب هنا، تلك الديود سوف تمرره إلى الجي ان دي فيصبح شارت، فنمنع السالب من الدخول إلى المكثفات يعني، وتنفجر المكثفات أو المذر بورد أصدقائي يصبح بها عطل. يعني هي للحماية من التيار العكسي. واضح؟ لذلك أردت أن أعرف التركيبة. قلت من الممكن تكون هي شارت، لكن يعني هي تمرر للتوصيل، لا هي موجودة لي يعني الحماية العكسية فقط. الآن أصدقائي سوف نوصل هكذا. حسن، لا يوجد أي سحب. سوف نرفع الآن التيار إلى 12 فولت. هي هذه الكارت تعمل 12 فولت أصدقائي. نضع 12 فولت ونراقب السحب.
12 فولت. الآن موجود على 12 فولت. نضع هنا، يوجد سحب أصدقائي، حسب ما أظن بأن الشاشة الآن تعمل. واضح؟ هناك أصدقائي الأزرار، أريد أن أوصل الأزرار حتى أراه. الآن السحب أصبح 80 ملي أمبير. هذه حسب ما أعتقد كانت هنا. واضح أصدقائي، هي تعمل. رأيتم اللمبة حمراء. اللمبة حمراء يعني بأنه الآن الشاشة تعمل. لكن لماذا لا نجربها أصدقائي؟ واضح الآن تعمل. السحب يعني معقول. سوف نركب أصدقائي الشاشة لنرى هل تعمل هي أصلا أم لا، يوجد بها عطل آخر. ركبنا كابل الVDS، وهذا كيبل الإضاءة أصدقائي. حسن. يعني أصدقائي ماذا سوف نعمل؟ سوف نقوم بقلب هذه الشاشة هكذا. رأيتم أصدقائي تراب وكذا، يعني هي موجودة في outside كيف سأقول outdoor أصدقائي. واضح؟ يعني نوصل 12 فولت. واضح. بها مشكل آخر أصدقائي الشاشة. يعني شارت ومشكل آخر. انظر الشاشة بها خطوط. واضح؟ نصف الشاشة فقط يعمل والنصف الآخر. واضح أصدقائي؟ ننزع التيار ومن ثم نرجع. واضح؟ هو اللوجو، نصف الشاشة فقط يعمل وهذه بها خطوط. واضح أصدقائي؟ حسن. يعني للأسف كما رأيتم أصدقائي الشورت كان عبارة على الديود. بالرغم أصدقائي الديود تسحب، يعني تمرر في 6 أمبير. وصلت إلى 6.5 أمبير، حوالي 7 أمبير، والديود لم تتأثر لا بالكحول ولم تتأثر بالتبخير. غريب، يعني هذه الديود كم هي قوية. واضح أصدقائي؟ كم هي قوية. شكرا أصدقائي على المتابعة، إلى اللقاء في حلقة جديدة.